السلام عليكم. اسهل شباكيه بلا تشباك بلا عذاب. كناخذ غير العجينة ديال الشباكيه وكنقطعها على يعني القياس ديال المربع ديال الشباكيه العادية. كنقطع بحال هكايا خمسة تقطيعات ملاقيه من جهة، والجهة الثانية ما كتكونش ملاقيه كيف ما كتشوفوا معايا هكا في الصورة. يعني كنقطع اربعة والخامسة صافي تنقطعها كلها. شوفوا معايا في الصورة كتجي بحال هكايا ملاقيه من جهة والجهة الاخرى مفتوحة. صافي غير تنجمعها بحال هكايا من الجوانب وتنلاقي من الجوانب بحال هكايا بالطريقة هذه. اسهل طريقه لتشباك الشباكيه. كناخذ الشباكيه بحال هكايا كنلاقيها من الجوانب، كنخلي جوج من كل جهة والخامسة نعملها في الوسط بهذا الشكل. صافي وكنحيد الزوائد ديال هذيك الجوانب وكنلاقيها مزيان. ومن الاحسن باش ما تفتحش لكم خلوها تبات ليلة كاملة باش كتنشف بحال هكايا وما كتفتحش لكم اثناء القلي. صافي وممكن تحضروه كامل الجوانب باش تحصلوا على شكل كيكون هو بحال هكايا افضل. وهذا هو الشكل.